يابا ولك هذا غير فقر حسين الجسمي. غنى لامه ورا يومين قرضها انتهت ماتت. غنى لمصر صارت ثورة 25 يناير ولحد الان يتذابحون جماعة مرسي وجماعة السيسي. غنى لليبيا مات القذافي ولحد الان انهيار ليبيا كلها انهارت. كتب هلا مدريد على التويتر مالته بلعبة الكلاسيكو خسروا 4-0، 4-0 خسروا وطلعوا وي قادش بفضيحة. غنى للكويت يوم 19 نزلت الاغنية، يوم 20 احترقت المستشفى وماتوا 4. ثاني يوم ورا الحريق مات ابو البرلمان الكويتي على المباشر، طالع يسولف المسكين ومات جلطة. اما هذا والله لو يحجزوه لو يسووا له ابادة لو يسووا له حل. ما خلي اشوف تليفونه. الو. فقدتك يا عز الناس. دخيلك ابو علي حسين الجسمي، لا تفقدني لا تفقدني، والله بعد طالب ما متخرج، والله ما متخرج. امير خير. خير هاي وصيتي. يا وصي. خير خبر حسين الجسمي. متابعينا، وإلى هذا الخبر العاجل الذي وردنا توا، حيث أعلنت السلطات العراقية عن فقدان الممثل الشاب أمير العبادي، فيما بينت أنه حتى اللحظة لا توجد أي معلومات دقيقة حوله.